نحن لاجئين، نتحسس أعناقنا كل صباح لنعرف أننا أفلتنا من أنشوطة الموت. نزهو بوشم أرقامنا الأربعة، كنياشين نتقلدها بإذعان، نحفظها وننسى أسماءنا. احترفنا انتظار وطن بات خبرا عاجلا ملونا بالأحمر، وأفراحا تمر كحلم ليلة صيف، وجنائز جميلة تمر تترى لمثواها الصخري البارد. نحن اللاجئين نتهجى اللغة الجديدة كما تهجأنا بلادنا حرفا حرفا. نحن من نرجم بالترف المزيف، نحن من نكذب لنتجمل، نراوغ لنعيش، ننافق لنطمئن. نحن من حملنا وزر الكراهية في بلادنا وفي غربتنا، نحن من تتصدع أرواحنا مع كل جدار ينهار في الوطن. نحن اللاجئين كومبارس في تراجيديا الإنسانية، فئران تجارب اندماج ثقيل الظل، ورقة في صندوق الانتخابات، بروليتاريا شمال القارة العجوز وغربها، أسرى متلازمة ستوكهولم، دمعة مبتسرة في عيون زرقاء. نحن اللاجئين، السماء تكاد تلامس شعر رأسنا، هل سقف العالم هنا؟ هناك في البعيد كان سقف العالم بارتفاع سقف طموحاتنا وأحلامنا، ولم نكن ندري أننا طارئون هنا وهناك، ولسنا إلا حطبا لنيران لم نشعلها ولم ننفخ في جمرها. الشمس هنا قاسية قريبة، لكنها ضعيفة وهشة ومنكفئة أمام غيمة شاردة تهزمها وتطمس عنادها، فتتفيأ الشمس بظل شجرة تنتظر سفر الغيمة لتقسو من جديد. هنا المطر زائر يباغت كلص يسرق الصيف لدقائق، يغسل الأشجار والنوافذ ويخيب ظنك الآثم بأن رئتيك ستتنشقان رائحة الأرض بعد المطر، لكن التراب هنا جاف لا يتبلل بل يشرب ماء المطر ويختزن رائحة الأرض البكر التي تركتها هناك. نحن اللاجئين
أصدقاء الثلج الهش، ننتظر ما يشبه الثلج الحمراء التي حدثونا عنها كأسطورة لم نراها، فلا نجد هنا إلا بياضا ثقيلا كثقل الزمن في ساعة صادقة. نحن اللاجئين ننظر للخلف فلا نحصد إلا الندم والحسرة وربما الغضب. ما الإثم الذي ارتكبناه؟ أية خطايا ندفع ثمنها باهظا لنطرد من جنتنا التي رسمنا ملامحها وسكننا تفاصيلها وحكنا لها في ليالي الشتاء الطويلة شالا وقبعة من صوف. نحن اللاجئين خرجنا من الجنة عراة كما ولدنا، لا نحمل معنا سوى ذكريات وصور ونظرات مختلسة للمدن التي تئن والتي لم نقوى على البقاء فيها. نحن اللاجئين لسنا بخير، خدعوكم فقالوا سريرنا ناعم وليلنا هادئ ونهاراتنا رضية. نحن اللاجئين لنا عيدنا ويومنا العالمي، وسيل من الخطابات والشعارات والأوهام والدموع، ونحن نتجنب أن نعلن أننا أصحاب العيد، لأننا سنبقى في زنزانتنا الافتراضية الزرقاء نصنع الوهم ونسوقه كحقيقة دامغة.